من الزهري وفك أهري. السماء صافية ولونها زرقاء والطيور تغرغر. خلاص قولي انعجبتي، طار عقلك، خلي حالك ما عم لا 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 بقرف اذا سمحتي. لا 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 يا لا لا يا لا لا من الزهري وفك أهري. حدا بيحط شنتاية زهرية بالصيفية؟ عم تحكي معي؟ ها؟ عم تحكي معي؟ لا عفوا بس ما بسمع انا والله. عم تحكي معي؟ مين حكاكي؟ شو عم تحكي انت؟ حدا حكاكي؟ عم نحكي على شو اسمه الحجة جيرلي مقصف. شو هالجيرلي مقصف هون؟ حطي بلسم، حطي بلسم يا جدبة، بدك تضل هيك شعراتك مقصفين. عم بحكي مع مرتي على فكرة، عم لها عم لها حطي بلسم. لا معتبرها شعراتك مقصفين انت يعني؟ اها معتبرها؟ بتعرفين المقصفين يعني؟ انت واحدة قليل ذوق. نعم انت واحدة قليل ذوق. رح اسكت هلا هالمرة. قولي يا رب يلا تضحكني من هون. ها إذا تضحكلتي تضحكني لعندي تقبري قلبي شو بحبك. انت قبشي قلبي انا. شو عم تحكي انت معي؟ شو عم تحكي انت معي؟ ما عم حكيكي. ما عم تحكي معي؟ بلا انا رايحة عم اسمعك يعني. برجع بحكي معك تقبشيني. ايه برجع. مدري شو هاي. انت شو بك عم تحكي معي؟ انا عم بسمعك. شوفي عم بسمعك رايحة جاي عم بسمعك عم تحكي معي. رايحة جاي عم بسمعك عم تحكي معي. ما عم حكيكي لك يا عيني. بلا عم تحكي عم نحكي على الجوال وهي هي سكرنا الجوال منيح. عم تحكي علي انا. عم لطش حكي عليكي. بلا عم تلطش حكي عم تحكي على الجوال. لا ابدا. طيب في مجال تتيسري ما عم حاكيكي؟ ازرق وجينز والسماء صافية والطيور تغرغر. نعم عم تحكي معي انت؟ شو ما حدا غيرك لابس ازرق وجاي؟ شوف ما حدا غيري لابس ازرق، عم تحكي معي انت؟ عم بحكي مع السماء، السماء صافية ولونها زرقاء والطيور تغرغر. ما بقى طلبتش حكي. عم ضحكك شي انا؟ ايه طبعا. كاني شلفت نكتة لانه ما نكتة. افتلي هيك. بالله. يلا لقدام عمي يلا. بالله. يلا تيسري. انت قليل ذوق. ليكي ليكي. لا تحكي هيك ها؟ انت بتعرفي انه هلا الدنيا يعني ايه؟ على وش رمضان والعالم كثير اللي عم تجهز لرمضان ومطقطع حلقة. ايه ما عاد تلطش حكي. لا تمام؟ تلطش حكي، ما عاد تلطش حكي. ما عاد تلطش حكي، انا ما عم لطش حكي على فكرة. يلا تيسري من هون. بوطك من البالة جايبتي. لك انت شو عم قاعد عم تحكي معي؟ بس حلو. سمحت ما بقى تحكي معي. من البالة خلي جيبي لي واحد. ايه انت عم تحكي معي. لك شو صار لك عيني؟ شو صار لك؟ شو بك؟ شو صار لك؟ شو بك؟ لا بدي اطول بدي اقصر لانه ما عم حاكيكي لك. شو صار لك؟ دبقتي يعني دبقتي؟ خلص قولي انعجبتي. طار عقلك. بس انا ما فيني حاليا، ما فيني عم كون وضعي. يعني متزوج كمان. ايه بس انا حاليا عم كون وضعي، ما خرج نزلك لضر ابدا. فاذا تلعبشتي انعبشتي. ما تلطش حكي علي. ما عم لطش حكي عليكي. ما تلطش حكي علي. لا اله الا الله محمد رسول الله. روحي تيسري بطريقك. تيسري ما بدي اسمع كلمة منك. ما بقى بدك تسمعي ولا كلمة؟ ولا كلمة؟ اتيسري كلمة. ها انت كانك عم تحكي معي. لا اله الا هو، ما في غير عم تحكي معي، عم تحكي معي. عم تحكي معي انت. يعني هلا انت شو معصبة مثلا؟ ايه معصبة. ايه واذا هلا قلت لك عم بحكي معك شو بده يطلع معك؟ يعني ورجيني شو بده يطلع معك. يطلع معي تفضل انزل هيك. لا إيه. انت عم تحكي معي. ايه واذا نزلت شو بصير يعني؟ شو بصير ها؟ شو بدك تعملي مثلا؟ شو بدي اعمل؟ شو واضحة؟ يطلع معي شو بدي يطلع معي؟ انت قاعد عم تلطشني؟ شو بك؟ عم لطش شو؟ لا احترمي حالك. ما عم لطش. لا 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 بقرف اذا سمحتي. لا اوعي اسوارتي، بتعرفي اذا بصير لها شيء هي الاسوارة شو بصير لك؟ بشلحك اياها حتى. اوعي ها. شو اوعي ها؟ هلا انت عم تضربي مثلا؟ ايه عم اضرب. بحياة ربك؟ بتعرفي لو مالك بنت لقدحتك شلوط جبتك باخر الشارع هلا. بحياة. يلا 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 ماشي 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 خلاص. شيلي ايدك، شيلي ايدك. بتعرفي اقول لك شغله؟ شو؟ في مجال تفتلي هيك؟ احمر اطلع لعندي. وينه اغياد؟ قفل الشجرة اغياد. بتعرفيهم لاحمد واغياد؟ عم بمزح معاكي بعد تكسر هيك. هي كاميرا وهي تنتين. اتساكو منصة لانه هيك. والله عرفتيني بحياة ربك انا مثل الهي مثل النتاو نتف عم تضربيني. بدي اعرض الحلقة على الفيس، انا بعمل مقالبي على الفيس. تمام. في مشكلة؟ لا ابدا. اكيد؟ اكيد. تعملي لي باي لهون.